السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للجميع الإخوان والأخوات. كيف الحال والأحوال؟ بخيرين هنيين. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وربي يحفظكم ويحفظنا ويحفظ جميع المسلمين. نمشيو نعملو l'essence ان شاء الله، ندوزو على وين كادوس. احنا حدا الرياض بني مكادة. الله يعاون، الله يعاون، الله يعاون. الى كاستيا ان شاء الله. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وكن لهم عونا يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام. ربي تب عنا واغفر لنا ذنوبنا ويسر لنا أمرنا. اللهم عليك بالصهاينة وأعوانهم يا رب يا كريم. خوتي، شفت واحد فيديو اليوم، اقسم بالله صرف القلب ديالي تقطع، وما عندي ما نعمل، ما في يدي والو. والله ياخذ الحق في هادو اللي كيسيروا، اللي كيحسبوا راسهم مسلمين، اللي كيسيروا الدول الاسلاميه. الله ياخذ فيهم الحق كاملين. خوتنا كيتقطعوا كذا خاير اخوتي. واحد فيديو زولوا لهم الحوايج كاملين الكبرانيين، وفي واحد بلاصه فهمتي شنو نقول لكم، البرد والهراوه والدق. حسبنا الله ونعم الوكيل. وماشي الجنود ولا كذا، هادو الشعب كوبرانيين كيمشيو كيشبروهم، كيعريوهم، كيعملوهم في واحد البلاصه وكيبقاو عليهم بالدق، كيبقاو عليهم بالعمود، والعرب كيتفرجوا. اتفرجوا العرب، تفرجوا والله لا عند الله ما تفلتوا ولا تفلتوا، والله ما يفلت شي واحد عند الله، والله ما يفلت شي واحد. كل واحد غيتحاسب قد الاستطاعه اللي كانت عنده، ينصر خوتو. يا الله يا كريم يا أرحم الراحمين. إن شاء الله في رمضان غترخص الخضرة إن شاء الله. وتحياتي لخوتنا الموريتانيين اللي فرضوا عليهم يخلصوا أي كاميونة مغربية جايزة خصها تخلص داكشي بميزان، تخلص بالميزان. وتحياتي ليلو. اكرهت شي اخي يعملوا لهم فهمتي، يخلصوا مضوبل داكشي ان شاء الله. كرهت شي كل كيلو بطاطا يخلصوا عليه 50 درهم. الشرقي يا خوتي، الشرقي، الشرقي والبرد، الشرقي والبرد. الشرقي والبرد، الشرقي والبرد. حنا وصلنا بومبا، غنعملو l'essence ان شاء الله. دعيو مع خوتكم في فلسطين اخوتي، دعيو مع خوتكم في فلسطين، غير دعيو، غير دعيو، ما تملوش، غير دعيو. الله سبحانه وتعالى كبير. الدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء. الله سبحانه وتعالى ينصرنا وينصرهم وينصر جميع المسلمين. الدراري لاعبين الكرة. شوط المنظر أكثر من رائع هنا. طريق دار الرباط، دار الخالية، الرياض اللي عند دار الخالية، وحنايا هنايا حدا. هادي الجدرمية، ايوا حنايا هنايا. هذا الشارع مولاي اسماعيل. انا جالس هنا، عملنا l'essence وراجعين بحالنا. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الدعاء ثم الدعاء مع اخوانكم في غزة، ادعوا معهم اخوتي، دعاء ثم الدعاء ثم الدعاء. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وكن لهم عونا يا رب يا كريم يا ذا الجلال والاكرام. وما جبرتي فوقاش غتجي الكاميونه؟ عاد تجي دابا تسكسفوها عليها واحد الوقت اخوتي. هاد الجهة هادي كانت كتخلع واحد الوقت. دار الخالية بغارتنا اللي هن، دار الخالية، دار الخالية، الخالية، الخالية. وهنا السي البوليسي ما كان غيوقف بوك ميغن. رنا هنايا، رنا هنايا. ايوا حنايا غنعملو هايدا، ندورو في ال rond-point ولا غنعملو ديك اللعبة ديك جيتلي. فين ماشي؟ اي نعم شي كنت قريب. عامل ال signal داير في ال rond-point وهي ما جاب، وكانت غتجرني معايا وديها. عمر راسك كتعمل هايدا، العقل كيوقف اصاحبي. سير الطاكسي الله يرحم الوالدين، سير. وتقول كاين شي سوقان في هاد طنجة، غير سوق القدام والسلام، الله يحفظ والسلام اخوتي. ما كاين لا سوقان لا بري. مخير ديالهم permis جابو 6000 درهم 7000 درهم. كتجوار نسينا الطاكسي permis confiance هو كيدبس شنو خصك الله يا طالعين في الرويضة، الرويضة يا الرويضة. وسيرة تسنى يجيبوها لك دياسك يغنيوها عليك يا انسى. ماشي ضد السوق، انا اخوتي كنقولها دائما، انسى ضد الدار، يربي ولادو في الديور، شداهم شي طوموبيله. الله يا ضرورة واخا، ولكن نسينا شاريه الطوموبيل وكدور بها في وسط المدينة وكذا وهذه. الله يا بنت الناس، خصك تكون بعدا كطير مع الطيور. والله العظيم الا كتمشي على البيضات وكتعمل روينه في الكوزين، ماشا ورجل على فر، واحد رجل على كسيرات وواحد على فر. ماشا وهي مفرانيه. القشلات العسكر يا دي اخوتي اللي على يدنا الراية فين هي القشله ديال العسكر دبني ما كذا باني ما كذا. قشر له يمها، وديك الساعة فهمتي يقول لك اوه شنو عملتي، قشرتيها. سبيطار د الحماق اللي كيبات على برا اكثر من اللي كيبات من داخل. ايوا للاسف الشديد ما كاين لا مراقبة لا عبو الريح لا حتى شي حاجة، فهمتي؟ سوق قيوعي والسلام، فهمت؟ كنجبر نسينا المهندس اللي كيهندس في هاد الدولة هو، فهمتي؟ اش حمق مع راسو، شنو باقي خص؟ والله العظيم الا كاينين بعض منهم كيسيروا هاد في الدولة، كاينين في الدولة اقسم بالله الا حمق اخوتي. هاكا ديهم هادو لشي بلاصة اخرى ما يعطيو لهم الشهادة الحماق مضوبله على اللي كيعطيو هنا. يا قب شني كنتي غتصاحبي. ايوا ما علينا، يا ربي تحفظنا وتحفظ جميع المسلمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وكن لهم عونا يا رب يا رب. اهلنا في غزة استودعناهم لك يا رب. اللهم انتقم من الصهاينة وأعوانهم أينما كانوا يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام. وكل اللي كيتشمت خوتو مسلمين، اخبارك واحد حاجة بأنه خرج من ملة نهائيا، حاشا يكون مسلم، حاشا يكون مسلم، حاشا. إلا كنتي كتشمت في خوتك حاشا تكون مسلم. وبدينا كنشوفو بزاف وبدينا كنسمعو بزاف، الله يعدنا من عنده السلام. جبر واحد كيخرج كيعرف راسو كيسمعوه الالاف د الناس وكيبقى يشتم خوتنا في فلسطين دا. ايوا عند الله سبحانه وتعالى ما غتحاسبوا، والله ما يفلت شي واحد ولا يفلت. شتي هادشي هذا اللي كيوقع دابا والله تنتحاسبوا عليه، ما غيفلت حتى شي واحد. عبد الرحيم كنتي في الدنيا فهمتي اش قادر تنصر خوتك ولا لا؟ يا شي ربي انا حقا ضعيف، لا كنتي قادر تنصرهم بدقمك، كنتي قادر تنصرهم بالمال ديالك، كنتي قادر تنصرهم بالدعاء. ايوا للاسف الشديد ما كاينش اللي يهضر، كاين شيء ما نعرف شنو وقع اخوتي، والله ما نعرف شنو وقع. واش داك les barils كورونا، هادوك les barils صافي السكات ولا ما نعرف. هادوك انا على ما اظن starter، هادوك نمشيو نديو شي كاس قهوة ونطلعو بحالنا، غنديو كاس قهوة قهوة السلام وغنطلعو بحالنا عند خويا مصطفى. سمعت المساوي وحديده هو اخويا عبد الاله. هو خايل القشب مع شي حاجة. فين السي عبد الاله؟ اش عندك من اول مع ديك مدخم اخو هذيك قب؟ قب كيهود لي على عيد. السي عبد الاله فين هو؟ تحياتي للجميع، تحية نضالية، تحية نضالية خويا ديما المغرب، خويا المغرب.